ازاي تعمل تكلفة منيو في 4 خطوات؟ قبل ما نبدأ في شرح الخطوات، الأربع خطوات دول هيبقى كل خطوة فيهم ليه فيديو مستقل فيه شرح بالتفصيل يتعمل ايه بالظبط. الفيديو ده فكرة سريعة ومبسطة ان انت ازاي تعمل تكلفة اي منيو في 4 خطوات بس بطريقة سهلة وبسيطة. أول خطوة بتعملها ان انت بتستلم الريسبي من المكان او من الشيف، سواء المكان ده لسه بيفتح جديد او اوريدي هو شغال. وخلي بالك من حاجه مهمه جدا وانت بتاخد الريسبي، ان كل حاجه تبقى وحدتها ثابته، يعني كيلو، جرام، لتر، ملي، عدد. ما ينفعش حاجه في الريسبي اسمها معلقه فلفل، رشه ملح، نص كوبايه دقيق، شويه كزبره. الكلام ده مش هينفع. اي حاجه تبقى بالكيلو، بالجرام، بالملي، باللتر، او عدد. تاني حاجة بتشوف قائمة المشتريات أو قائمة الأسعار بتاعة الخامات اللي مستخدمة في ريسبي المنيوهات دي، ولو هي مش موجودة شوف من خلال فواتير المشتريات واعمل قائمة أسعار لكل الحاجات اللي داخلة في الريسبي. بس خلي بالك وأنت بتعمل قائمة الأسعار، خلي كل حاجة ليها وحدة، يعني زي جرام أو كيلو. يعني مثلا لو لقيت إن المكان ده بيشتري أو المنيو ده اللي أنت بتعمل له الريسبي بتاعه مثلا بيشتري إزازة الزيت ال 850 مللي ب 100 جنيه، انت تحولها لسعر اللتر بكام؟ يعني هتقوم قاسم ال 100 جنيه على ال 850، هتلاقيه سعر اللتر بتاع الزيت 117 جنيه. هو ده اللي هيتحط في ريسبي كارد. مثال تاني، لو مثلا انت بتشتري الجبنه الموتزاريلا كيس 450 جرام ب 90 جنيه، ما تحطش في الريسبي ان سعر 90 جنيه، خليه كل حاجه بالكيلو كل حاجه باللتر. فهتقوم قاسم ال 90 جنيه على 450 جرام، هيديك سعر الكيلو 200 جنيه. يبقى في قائمه الاسعار هنحط كل حاجه بسعر الجرام او سعر الكيلو او سعر اللتر، سعر الملي، سعر العدد. لو حاجه بتبقى بالعدد مش بالوزن، زي مثلا البيض بيبقى بالعدد مش مثلا بسعر الكرتونه. تالت خطوة لما بتخلص الكلام دوت بتحط الريسبي قدامك بالوحدة بتاعته، سواء بالكيلو أو بالجرام زي ما قلنا. بتحط قدام كل مادة خام السعر بتاعها من قائمة الأسعار اللي أنت بتبقى مجهزها. هتلاقي حاجات زي التركيبات اللي بيعملها الشيف أو التصنيعات اللي بتتعمل جوه المكان، زي مثلا صوص طماطم مجهز، خلطة بشاميل، لحوم فراخ. وعلى فكره اللحوم والفراخ احنا شرحناهم قبل كده في الفيديوهات اللي فاتت، يا ريت تتفرجوا عليهم، وبرضه هنشرح بالتفصيل الفيديوهات الجايه. فانت بتحط اسعار الخامات كلها في الريسبي كارت بتاعك. بعد كده بتقوم واخد الباتشات بتاعتك او الخلطات بتاعتك اللي معموله بالشيف، اللي هي مثلا خلطه بشاميل، صوص طماطم مجهز، بتعمل لها باتشايه او ريسبي لوحدها عشان برضو توصل فيها لسعر الكيلو. فلنفترض، وقلنا الكلام ده في الفيديوهات اللي فاتت، ان انت عملت صوص طماطم 5 كيلو طماطم وصلصه وتوابل والكلام دوت، فطلع الباتشايه دي وزنها 4 كيلو 400، بثمنها مثلا 70 جنيه. اقسم ال 70 على 4 كيلو عشان توصل لثمن الكيلو. في الريسبي كارت هنحط سعر قدام كل خامه، سعر الكيلو او اللتر او سعر الوحده الثابته عشان ما يحصلش لخبطه. رابع خطوه اللي هي بعد ما خلصت الثلاث خطوات اللي فاتوا دول، بتقوم حاطط قدامك الريسبي، الاصناف، الوحده، سعر الوحده كام، هتضرب سعر الوحده في الكميه، هيديك تكلفه. تجمع التكلفه دي في الاخر هيديك تكلفه المنتج دوت او تكلفه الايتم اللي انت هتبيعه ده. وانت بتدي رؤيه للاداره الماليه او للمكان او لاداره التشغيل، والله الصنف اللي انت بتبيعوه في المنيو ده تكلفته او تكلفه الخامه بتاعته بالرقم ده. في الفيديوهات الجايه هنقول بالتفصيل ازاي تعمل منيو وازاي تربط قائمه الاسعار ديت بالريسيبي بتاعك، عشان لما قائمه الاسعار دي تتغير، وانت عارفين الاسعار على طول بتتغير، سعر قل سعر زاد، ما تبقاش انت معتمد ان تكلفه المنتج ده مثلا 50 جنيه والاسعار عماله تزيد وانت معتقد ان انت زي ما انت بنفس التكلفه. فهنعلمكم ان شاء الله في الفيديوهات الجايه ازاي تربط سعر الشراء بالتكلفه بتاعتك. وان شاء الله الفيديو الجاي هنبتدي نشرح اصناف تانية ازاي تعمل تكلفتها، عشان المعلومه بس تثبت في دماغنا ازاي تعمل ريسبي، لحد ما ان شاء الله هنجهز فيديو سلسله ازاي تبقى محاسب تكاليف شاطر. بالتوفيق للجميع. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك، ويا ريت تشتركوا في القناه عشان تتابعوا معانا الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله. الى اللقاء.